Donc bonsoir les gens qui regardent sur YouTube. Aujourd'hui le sujet اللي غادي نهضروا عليه هو la préparation aux entretiens d'embauche. On va parler على شنو خصنا نديرو في un entretien d'embauche وكيفاش شنو خصنا نديرو باش نوجدوا ليه و qu'est-ce que ça veut dire un entretien d'embauche ça tout d'abord. من بعد on va parler un tout petit peu l'intelligence émotionnelle على الذكاء العاطفي على الذكاء ديال الاحاسيس ومن بعد غندوزو لي زيسويس ديالنا كوم دابيتود. دونك باش نبدا لو سوجي اللي هو لا بريباراسيون aux entretiens d'embauche خصنا tout d'abord نعرفوا qu'est-ce que ça veut dire un entretien d'embauche. شنو هو un entretien علاش الكلمه راه منها بين القضيه دونك entre deux personnes qui vont discuter باش يوصلوا لواحد لو ريزولطا. من بعد غنعاود نعطي une autre définition pour l'entretien مي غير باش ناخذوا فكره اوليه. شنو هو المشكل اللي عندنا مع لي زونتروتيان سي كو لا بلوبار دونتر نو تجيهم الخلعه. لا بلوبار دونتر نو تيكونوا ماسومين راسهم فاش كيكونوا في اللقطه هي ما كيبداو يستريس يفون بوجي لي كيحركوا رجليهم بزاف يقدروا يعرقوا كاين بزاف د الحوايج يقدروا يطراو لهم. دونك حنا on va donner des conseils, on va donner des suggestions اللي هما على à mon niveau واللي قريت انا واللي عرفت انا اللي يقدروا يعاونوكم انكم تخطاو لو بروبليم كو vous avez ديال هاد لو ستريس قبل من لونتروتيان réussir carrément son entretien d'embauche. يعني ايفيدامون المره اللي فايته كنا هضرنا على كيفاش نقلبوا على خدمه وشنو هي الخدمه اللي خصنا نقلبوا عليها وكنا هضرنا على كيفاش نتراسيو لي زوبجيكتيف في حياتنا. جيستيم كو انا عرفت راسي فاش بغيت نخدم دونك كنقلب على خدمه استعملت الوسائل اللي كنا هضرنا عليهم اوبارافون باغ لا سويت دزت لانني عيطوا لي هذوك الناس وقالوا لي اجي باش تخدم. بيان سور ان انتروتيان الناس اللي كاين حاجه اللي كيفهموها غلط كيتسحب لهم بلي لونتروتيان سي ان تروك فيربال سي تو سكون فا راكونتي alors que l'entretien non. L'entretien fait deux parties, fait la partie non verbale et la partie verbale. La partie verbale justement كتبريبارا في الدار ولكن تيكونوا فيها شي حوايج جداد ملي تنكون en face مع la personne. حيت c'est en ce moment-là qu'on va discuter, c'est en ce moment-là que je vais découvrir les questions qu'il va me poser en fonction ديال انا شنو وجدت في le non verbal. غنبدا في لو نون فيربال نهضر عليه هو الاول وقبل ما ندوز لو نون فيربال غنهضروا على شنو هو ان انتروتيان. ان انتروتيان بور موا هو لو مومون اللي كيعيط لك لو ريكروتور ولا لومبلويور باش تجي ريبريزونتي هذيك لا كارت غرافيك هذاك لو سي في ديالك اللي صيفطتي. اوترومون دي انا كيعجبني نخدم بلي تيرم نتاع الماركتينغ حيت كناش كنهضروا على الخدمه. دونك نتا tu vas te vendre lors ديال هذيك المقابله غتمشي باش تبيع لو بروفيل ديالك او ميم طون خصك تكون عارف راسك انك كيف ما غادي تبيع لو بروفيل ديالك غادي تشوف راسك فين غتخدم حتى انت من حقك تسول على بزاف د الحويجات انت هادشي غنطرقوا ليه شويه بشويه. نبداو في لو نون فيربال. لو نون فيربال هي ان غران بروبليم موا جو لي عشتو في الايامات فاش كانت عندنا الكابيني. كنا كنديروا مع الناس العشرة كيجيو مع ال11 والمشكله فاش كيجي مع ال11 كيجي كيستريسي اي سي سا لا بيت نوار في ان انتروتيان دومبوش. فاش حتى لي زيكسكوز اللي تيقول لك مشى عليا الحال ما لقيتش الطاكسي جيت توضرت هنا ما عرفتش لادريس سي دي سي دي زيكسبليكاسيون بيدون ما عندنا ما نديرو بهم صالحين لينا حتى شي حاجه وغير كيطيحوا لك من القيمه ديالك قدام هذاك الشخص كي فا تو باسي لونتروتيان تو برون با او سيريو. حيت لا بروميير دي شوز اللي انت اول حاجه عرضتيها في السي في ديالك هي انك قلتي لينا بلي انت بونكتويل وانت جاي اون روتار. دونك ها هي اول حاجه كذبتي فيها. دونك تقدر تكون كاتب في هذاك الشيء الاخر الكذب في هذاك الشيء الاخر اللي جاي من بعد. بيان ايفيدامون لو نون فيربال داخل فيه هذاك لو سي في اللي انا صيفطو باغافون ما تنكذبش في السي في ديالي ما كنعمروش بالكذوب كندير ان سي في كيتقرا مزيان تو سكو فولي لي كومبيتونس ديالي جو لي بريسيز اتونسيون راه جو نو سوي با اوبليجي اي كومبيتونس كتبتها نكون فيها 100%. نقدر نوريه بلي انا راه جو فيان دابروندر هاد الكومبيتونس هادي وانا كنتعلمها باش نبين له لو كوتي امبيسيو باش نوري له لو كوتي ديناميك فيا. نرجعوا لو نون فيربال. دونك لو نون فيربال لا بروميير دي شوز ا نوتي سي كو قبل ما يكون عندي لونتروتيان اول حاجه كندير ملي تيعيط ليا لو ريكروتور بيان سور في لو نيميرو اللي انا داير في لو سي في اللي انا عارف غيعيطوا ليا فيه الناس على الخدمه. دونك جيتي بيان او تيليفون جلي بيان اكويي او تيليفون هضرت معاه مزيان جي بري لو رونديفو ديالي خديت من عندهم لادريس ديالهم والسميه نتاع لونتربريز دو شوز كيتسولوا اليوم في لونتروتيان تيليفونيك باش انتي توجدي لونتروتيان فيزيك ديالك.
دونك كتاخذ هاد لي دوز انفورماسيون لا بروميير دي شوز اللي كدير هي انك تتقلب على لو سيت ويب ديال هاد لا سوسيتي تتحاول تعرف على شنو كدير شنو ما كديرش شنو هما الحوايج اللي هما واعرين فيهم شنو هما الحوايج اللي هما واعرينش فيهم حنا اون فا ايماجيني هاد لو بروفيل ديال كيتسمى في الماركتينغ ميكس ماركتينغ هاد الميكس ماركتينغ كتخاد واحد لو برودوي كناخذوا لو بري ديالو حيت كل برودوي و لو بري ديالو كل برودوي و لو بلان دو ماركتينغ ديالو كل برودوي و لو بلان دو ديستريبيسيون ديالو حنا غنخدموا بهاد لاناليز هادي وغنمشيو بيتي تا بيتي حتى نديكورتيكيو كلشي دونك غنقلب على لونتربريز سور انترنت غناخذ عليها دي انفورماسيون كو جو في نوتي حيت سيغتينمون لو ريكروتور il va me poser des questions par rapport à l'activité ديالهم il va me poser une علاش حنايا وماشي نوت سوسيتي علاش tu es motivé pour travailler avec nous بزاف ديال الحوايج دونك جو سوي اوبليجي نقرا على لاكتيفيتي ديال لا سوسيتي ونعرف لا سوسيتي شنو كدير وشنو هما لي برانش اللي عندها وشنو هما لي برانش اللي ما عندهاش ونشوف انا ان كوا جو بو كونتريبيي في هاد لا في لو شيفر دافير ولا لو ترافاي ولا في لا فيناليتي ديال هاد لا سوسيتي هادي دوزيام دي شوز ما فيها باس الا كنت ساكن في نفس المدينه نمشي نقلب على هذيك البلاصه فين جات اكزاكتومون ما كنت ساكن في نفس المدينه راه بيان سور خصني نمشي 24 اور افون باش نعرف البلاصه فين جات باش ما نمشيش اون روتار باش ندير بروف دو بونكتواليتي وديال لو سيريو خصني نمشي في الوقت باش نمشي في الوقت خصني نعرف هذيك البلاصه فين كاينه بيان سور الناس اللي كاينين في كازا ولا كاينين في الرباط ils vont me comprendre avec la circulation ما يلقاوش فين يستاسيوني ويقدروا بزاف ديال الحويجات دونك ils sont obligés يمشيو افون يعرفوا البلاصه اللي عندهم فيها لونتروتيان تو سامبلومون من بعد ما كنعرف لونتربريز علاش خدامه وفين جات هاد لونتربريز اكزاكتومون كندوز لا ترويزيام ايتاب اللي هي عندها علاقه بيا اتونسيون هذا سي اون ايرور اللي انا كنت نشوفها بعويناتي واحد جاي بيدوز ان انتروتيان عارف راسو غيخدم جو سي با في اون اسيورونس ولا غيخدم في اون بانك تيجي عندك لابس سميتو دي كونتراكتي لا راه tu dois te poser des questions على لو فيستيمونتير ديال هذيك البلاصه اللي انت بغيتي تخدم فيها باش تمشي لونتروتيان في الصوره اللي غيتقبلك بها داك لو ريكروتور وغيعطيك وقت وما غيطرحش عليك شي اسئله باش يردك مع الباب وانت غتكون اليز وغتكون تيق في راسك تفهمنا ولا ما تفهمناش غادي للبنكه جو في ميتر كوستار ولا طايور للبنات ولا جو نو سي با بغيت نخدم في اون بواط دو كومونيكاسيون بيان سور جو بو نلبس دي كونتراكت بغيت نخدم في ان اوتيل راه معروف لوتيل شنو كيتلبسوا جو دوا نسول على لو فيستيمونتير ديالي و ايفيتيو الحوايج اللي جداد ما تعرفوا تلبسوا شي صباط جديد يدبركم يخليكم ما مرتاحين شي سروال مزير ما يخليكش ترتاح من الاحسن لبس شي حاجه اللي انا كنرتاح فيها وكنحس فيها براسي زوين او لا زوينه وكتكون عندي الثقه ديالي في الشكل ديالي كامله من بعد بور لي كولور ايفيتيو عفاكم في لونتروتيان لي دوك لي كولور فلاشي وداكشي سا نا اوكان سانس اون لا باش نديسكوتيو لو بروفيل ديالك طون سافوار فير اي الاناقه ديالك تهمنا ماشي لدرجه انك تجي لابس لينا اون روج كلك ولا تجي لابسه اون روز كلك فهمتيوني ولا ما فهمتيونيش لا ضراره ولا ضرار بيان سور انا وهاد السيد البلاصه اللي غادي نكونوا فيها سا سبو تكون فيرمي سا سبو تكون اوفيرت مي دو توت لي مانيير il va me sentir في هادشي غادي نهضروا عليه من بعد باش نقدر ناثر على الشخص اللي قدامي كاينين بزاف د العوامل من بين هاد العوامل هي ديك الريحه جو دو نسانتيغ بون مي ماشي عاوتاني ديك الريحه اللي يجلس معاك شي واحد في شي اون سال يطرطق له راسو حيتاش انت غادا ولا انت غادي بوغ ان انتروتيان دمباش بوغ لو ماكياج راه باينه راه ما غديريش بحال هاد العرس اللي انا دايره في وجهي راه تمشي بماكياج بيان سور ليجي على حساب البلاصه اللي انت غادا تخدمي فيها انا تنعاود نرجع ونقول هاد لي زابيتود فيستيمونتير ولا ميك اب ولا شعر كيفاش خصك ديري ليه غادي تشوفي الناس اللي خدامين في هذاك لو دومين تقدري تانسبيري منه باسكو يقدر واحد يكون غادي يدوز ان اونتروتيان في اون ايكول اللي كيديروا دي ميك اب ارتيست هو خصو شي وحده خصها تمشي بيان ماكيي باش يشوفوا الخدمه ديالها في وجهها tu peux pas savoir donc شي حاجه ما نقدرش نحكم فيها انا تنقول هذوك لي كولور هذوك ديال فيستيف ديال الفرحه والنشاط سي تري بيان لي بورتي جو راجوت اون بوتيت تو جو سي با لا شوميز ولا لو او مي ما نلبسش كليه في نفس لا كولور حيت انا راه تنهضر معكم في شي حوايج اللي انا شفتهم اجاو عندي الناس لابسين القهوي من الراس من هنا حتى لهنا جو سوبورتي ميم با نبقى نشوف فيه هويا ما كنتش كنسمعو كنت مركزه بوكو بلوس مع الكوستيم ديالو او بلوس دو سا à l'époque je recrutais pour واحد la conciergerie de luxe ici à Marrakech et elle a pas besoin انه يجيب لابس كوستار عاوتاني والالوان وداكشي وجابيهم مسكين حنا كنهضروا في لو نون فيربال امين حنا غاديين بوتي تا بوتي ما تزربش علينا دونك
كنا كنقولوا الريحه ما نديروش شي ريحه كضر في الراس بيان سور لا جورني راني غادا نجدوا نكون نقيقيه لانه عاوتاني راه داكشي اللي كنلبسوا والحاله ديالنا كترفليتي لا بيرسوناليتي ديالنا وكترفليتي ليتا ديسبري ديالنا. راه واحد النهار لا فقتي ناشطه راه اول حاجه كتجبدي لي كولور تلبسيهم فقتي طالع عليك الدم كتجبدي لك حل الكري كاع الالوان الغامقه هما اللي كيوليو تيعجبوك. دونك نحاولوا نلبسوا شي حاجه كيف اللي غتبين لينا لا ميور فيرسيون دو نو نرجع لا ميور فيرسيون حتى في هذيك الانتيليجونس الايموسيونيل اللي غنهضروا عليها من بعد راه ديجا جبدناها غير ما تنبغيوش نقولوا لي تيرم بور نو با نصعبوا على الناس الفهمه وخلاص. دونك خليونا في لونتروتيان دابا ملي غادي نخدم انا هاد لي زاسبي اللي هما انا شكلا وانا مضمونا كيفاش غادي ندير نخدمها تو سامبلومون. ملي غنسالي لي زانفورماسيون على لا سوسيتي وغناخذ لا جيولوكاليزاسيون ديالها ونعرفها فين جات اكزاكتومون راه بيان ايفيدامون انا مصيفطه واحد لو سي في مصيفطه واحد لا كارت غرافي كي مو ريبريزونت جو سوي اوبليجي انني نحطها ونجبد كل حاجه كتبتها ونحاول نطرح مع راسي الاسئله اللي يقدروا يطرحوا عليا فيهم ونوجد اون ريبونس نوجد واحد الاجابه مقنعه لانه انا لو وجدت لونتروتيان ديالي دافونس جو في افوار دو لا كونفيونس فاش غنكون كنهضر مع داك لو ريكروتور جو في اتر تايق في راسي عارف راسي شنو بغيتي بيان سور j'aurai que de l'impact positif sur la personne en face de moi. N'oubliez pas que le recruteur نقدر ما نجاوبش على اسئله مزيانين اتونسيون دير شي اخطاء لانه جوستومون هادشي اللي بغيت نقول لو ريكروتور ما كيقلبش على لو بروفيل بارفي مي كيقلب على لو بروفيل اديكوا ا سكيل دوموند. دونك كلشي بايديك نرجعوا لو سي في تنشوف لي كومبيتونس ديالي شنو كتبت فيهم تندير دي جوستيف يقدر يسولني عليهم لي زيكسبيريونس ديالي اللي دوزت باغافون يقدر يسولني عليهم حتى هما تنوجد لي ريبونس ديالي تنوجد انا كيفاش بغيت ندافع على راسي حيت اتونسيون ناخذوا ان كوميرسيال مثلا عطينا عكار يمشي يبيعو الا هذا العكار هذا ما قلتلوش شنو هي لا ماتيير باش مصايب وما قلتلوش فين تصايب وكيفاش دار حتى تجمع ولو بري ديالو كيفاش دارت ما غيعرفش يبيعو الي توبليجي يعرف عليه كلشي باش يكون مقنع فيزافي لهداك لو كليون ديالو. دونك انا باش نكون مقنعه غير خصني داك السي في ديالي ندرسو من السميه اللي انا كاتبه حتى الاخر. نسيت ديك المره ما قلت لكمش عافاكم ملي تكوني انت باغا تبوستولي في كازا وانت ساكنه في مراكش حنا سون فو ما ديريش لينا مراكش ديري لنا كازابلانكا لانه ديجا فاش كديري مراكش تو ني با ديسپونيبل اول سي في غنطيرو هي نتيا سا سبيك نتيا تو موبيل ما عندكش مشكل تو بو تمشي للمدينه اللي فيها الخدمه واللي يقدروا هما ما يفهموهاش لك هكا يقولوا دايره لنا مراكش كيتحاب لها واش عندنا شي حاجه في مراكش ولا شي حاجه ils veulent même pas se prendre la tête avec toi tout simplement. Donc انا je vous raconte ça باش تحسنوا من هادشي قبل l'entretien. دونك جا لو هضرنا على لو فيزيك هضرنا على لو سي في هضرنا على تقريبا كاع النقاط اللي بانوا لي انا كاينين في لو نون فيربال. Pour ce qui est du verbal اللي هو لو جور ديال l'entretien اللي هو لو جور انا اللي كاينه عند السيد باش ندوز له l'entretien سي جي ان بون فيزيك اللي انا تايق فيه ومصايبو بخاطري وعارف راسي شنو داير فيه وقريت السي في ديالي وعرفت شنو كتبت فيه ووجدت لي ريبونس على لي كيسيون كاملين ما يمكنش نستريسي لو جور جي ديجا غادي نوصل واحد 15 مينوت 10 مينوت افون. دونك جو نفي با ستريسي غنستاسيوني على خاطري ولا غادي نكون وصلت بالطاكسي على خاطري ولا لو بوس على خاطري غنطلع غنتسارح جو في ريبروندر الانفاس ديالي غنرتاح لي مع راسي عاد باش غادي ندخل عند لو ريكروتور حيت لو بلوز امبورطون بوغ ان ريكروتور هي ديك سو كو تو ديغاج نتايا. راه دير في بالك وصلوا واحد 10000 سي في بحالك اختار منهم نقولوا غير واحد 10 ولا 20 سي في راه كيتسنى يشوف لو بلوس اللي كاين في لا بيرسون اللي غادي تجي قدامه. لي زونتربريز ان جينيرال ils s'intéressent pas au diplôme باسكو ديجا كتقدم ما عندك لي ديبلوم قدم ما تيكوت شيخ او ميم طون قدم ما تكون عندك ليكسبيريونس قدم ما تكون صالح لهم تكون بوليفالون فين ما حطوك كتصلح. دونك travaillez sur votre confiance en soi pour travailler votre confiance en soi travailler votre physique travailler votre CV وجدوا لي ريبونس لكاع لي كيسيون اللي يقدروا يطرحوا لكم. اي لو جور دو لونتروتيان سيروا بكري ما تمشيوش معطلين اي بيان سور في لونتروتيان عافاكم ما تبقاوش تنساو واحد الحاجه وي جو سوي لا بور مو فوندر مي او ميم طون جو دوا سافوار فين غنخدم خصني نسول هاد لا سوسيتي شنو كيسكي بروبوز كوم سالير خصني ملي يسالي لونتروتيان الا قال لي on va vous rappeler نقولوا d'accord très bien ça sera dans les 48 heures ou là dans une semaine je me montre intéressée je peux carrément demander les coordonnées ديال le recruteur pour le renoncer par la suite نعاود نعيط له نقول له امضراره ما عيطوليش je fais preuve ديال انني je suis sérieux ولا انني je suis sérieuse et je suis là pour vraiment décrocher le job et je serai là à plein temps بزاف ديال الحويجات كنعطي de bonnes impressions على راسي لهداك لو ريكروتور كنخرج لا ميور فيرسيون ديالي لهداك لو ريكروتور.
دونك هضرنا على لو ريكروتمون. جو سوي ديزولي هادشي اللي قديت عليه اليوم، هادشي قريتوش بالعربيه، داكشي اللي قديت نترجم والله الا ترجمته. داكشي اللي قديت نترجم راه والله الا ترجمته. وي سي فري. تقدري ترى هي كاينه في الكوزينه، تقدري تاخديها. سمحوا لينا على هذا العطب التقني. La plupart demandent à nos propos de proposer le salaire. Ça c'est une question piège ma chérie. Quand on quand j'ai beau un profil et c'est une question qu'on pose tout le temps aux débutants, parce que les expérimentés on sait plus ou moins شحال غياخذوا في الصالير، كيعرفوا البوست وعندهم فكره عليه. Les débutants leur posent ce genre de questions parce que ouais يقدر يبروبوزي لك واحد لو سالير اللي انت كنتي حاط ليه اكثر منه. Par exemple je te dis qu'est-ce que vous voulez، انا تسوليني combien vous voulez comme salaire ولا شحال بغيتيو comme salaire، نقدر نقول لك tout simplement انا je suis là pour apprendre et pour travailler. Donc انا vous avez mon CV, je vous ai parlé plus ou moins de mon savoir-faire, de ce que je sais faire. Donc allez dites-moi ce que vous en pensez نتوما. Vous êtes mieux qualifié pour me dire انا شحال خصني ناخذ comme salaire، تنرد له البالون ديالو. شوف مني تتكوني موجده لي كيسيون ديالك بريالابل تيكونوا عندك لي ريبونس، خاصك توجديهم وحيدوا عليكم عافاكم من دوك لي ريبليك ديال الانترنت. راه داكشي اللي كاين لي ريبونس اللي كاينين في الانترنت، راه ما كايناش شي جيغاش، ما كايناش شي ريسبونسابل ايغاش، ما كاينش شي ريكروتور، ما كاينش شي امبلويور في العالم ما عرفهمش. ميتيفو اون تيت بلي راه قبل ما تجي نتايا راه كيجي واحد جوج ولا ثلاثه ولا اربعه ولا 10 ولا 15 قبل منك. الا طحتي معاهم في نص الهضره غنعرفك حافظ من الانترنت، دونك ما في يدكش. دونك tu es en train de me mentir et de me vendre le rêve. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ الا قال لك اسكو تو دي كيسيون ا بوزي بيان سور، راه قلت لك لي كيسيون اللي تقدر تسول ليه ملي غتكون عندك فكره على لو سالير ديالك. لما هضرش معاك على لو سالير غتهضر له مسيو اي اون سكي كونسير لو سالير. الا قال لك كاع شي سالير بان لك نتايا مزيان، قول له سي تري بيان، ما تبينلوش بلي انت راه داك لو سالير كيبان لك هو اللي تو ميريت، راه تو ان ترين دو تو فوندر. غتقول له وي سي تري بيان مي موا جو زعما جو سي كو جو في فير بلوس اي جو في افوار دي بري مي جو في اريفي لحوايج اخرين. كنت ان كوميرسيال نقول له انا جو مانتيريس با او فيكس، جو مانتيريس الفاريابل حيت هو اللي جو سي هو اللي نقدر نزيد فيه لقدام وبزاف ديال الحويجات. دونك نرجع اشنو كنت بغيت نقول لكم، نسيت السؤال اللي كنت كنقول في الاول. نقدر نقول له عاود كونتيسك نقدر نرجع لعندكم، امتى غادي تعيطوا لي، نقدر نقول له عطيني لي كوردوني ديالك باش نعاود من بعد نعاود نعيط ليك على حسب لو دومين اللي نتايا فيه. لي بوين فور اي لي بوين فيبل tu es la seule qui pourra les détecter. On n'est pas là pour mentir. شوف l'entretien c'est une épreuve personnelle، ما عندهاش علاقه بداك بالحالات الجمع ديال الجمع. راه هادشي اللي تنقولوا تنعاود نقول، نقدر نعطيك اون ريبونس ما تصلحش ليك، ما تعرفيش انتربريتيها لو جور نتاع لونتروتيان، ما تعرفيش تدافعي لها، ما تعرفيش تجوستيفيها. دونك سا سيغ ابسوليومون ريان انني نعطيك فكره ديالي. تو دوا تشوفي انت شنو هو لو بوين فور ديالك. Je ne sais pas, je suis activatrice, je ne sais pas, je suis bosseuse, je ne sais pas, je suis perfectionniste. انا perfectionniste كيعجبوني يقولوا عليا الناس في لي ديفو، حيت اللي تيقول لك ان ديفو ديالو بيرفكسيونيست جيمازين في الخدمه غيكون تيدير داك الشيء حار. غير ما تقولوش شي حاجه نتوما ما تديروهاش، حيت من بعد راه غتحاسبوا عليها. سي ان اونتروتيان بوغ ان جوب اللي غتخدم فيه، اللي حنا اون بريتوند سا فا ايتر لو ترافاي ديالك، يا اما لو ترافاي دو ريف يا اما لو ترافاي ديال واحد 3 شهور ولا 4 شهور ولا ان نون. واخا انا جو سوي كونتر هاد لي بيتيت اكسبيريونس، حيت ملي كتبقاو تمونسيونيو 3 شهور 4 شهور 5 شهور 3 شهور 4 شهور 5 شهور في السي في كتبان كو تو ني با سيريو. البلاصه اللي مشيتي لها دغيا تيصيفطوك في حالاتك. هادشي من بعد غنعاودو نرجعوا ليه، راه لي كونساي كنعطيهم غير من الفوق، تنبغيش نتعمق فيهم، حيت جيت نتعمق فيهم خصني ان لايف دو 5 اور ولا دو 6 اور ولا دو 7 اور. غنحيد هاد لو لايف هذا، غنقطعو باش نونجستري ونرجع نجاوب بالزربه على لي زيسويس، حيت قلت لكم عندي ما يتقضى. ميرسي مامون، ميرسي مامون، عافاكم. قولوا لماما انت زوينه حيت تتفرج معنا في اللايف. مامون اي افيك نو. ميرسي مامون بور لو كور. اما يبداو يقلبوا عليها. تصدمت عرفتي ملي شتا كتفرج في اللايف، عرفتي ما حنا عندنا الحاجه ماشي شكل الحاجه داخله الانستغرام. دونك سور سو جو في جو vous dis انا جايه، انا كنت باغا نصيفطكم بحالكم. انا غنرجع
نرجع ندير ان اوتر لايف باش نجاوب فيه على لي زيسويس. الانتيليجنس ايموشنيل واخا نجاوب عليها بالزربه ملي فكرتيني فيها حيتاش نسيتها. شنو هي الانتيليجنس ايموشنيل او الذكاء ديال العاطفه ولا الذكاء ديال العواطف؟ هو لا كاباسيتي، هو القدره ديالك على انك تفهمي او ميم طون تسيري المشاعر ديالك. بور سو فير انا بالنسبه ليا ليليمون برينسيبال ولا ليليمون فوندامونتال هو الوعي ديالك، هو داك الضمير ديالك ولا كونيسانس ولا كونسيونس ديالك ولا كونسيونس دو سوا، هو انك تكوني واعيه بالمشاعر اللي كتحسي بهم كاملين، اللي هو اسافوار لا تريستيس لا جوا اسافوار الحزن الفرح العصب لا فرستراسيون. كاينه اون باليت وكاينه واحد المجموعه ديال المشاعر اللي كنقدروا نحسوا بهم، تيخصنا حنا كشخص نتعرفوا عليهم ونمشيو معاهم جوسكو بو، نمشيو معاهم حتى الاخر ديالهم باش نعرفوهم، باش لو كور ديالنا يعرف مثلا جو سوي اوغوز كيفاش كنتصرف. هاد التصرف اللي كنتصرف بعض المرات تيوصلني لكذا وكذا وكذا، جو دوا لو شونجي باغ كذا. ماما واش شتي راه قالوا لك تبارك الله عليا. Ça je dois le changer pour arriver l'insan la conscience ديالو براسو بالحواس ديالو وبردة الفعل ديالو في اي موقف ولا اي احساس كيخصو يتعرف عليها باش يقدر يميتريزيها. دونك فاش كنتعرف على راسي انا كيفاش كنتعصب بحال اللي بدينا داكشي اللي بدينا البارح، ميرسي مامون، بحال داكشي اللي بدينا البارح اللي كنا كنهضروا عليه كومون ميتريزي سا كوليغ، راه جوستومون سا في بارتي دو لانتيليجنس ايموشنيل. حيت باغ لا سويت ملي غادي تكوني كتهضري مع شي شخص وغادي تنفعلي بينك وبين راسك الموقف ديجا عشتيه ديجا رسمتيه ديجا حطيتي راسك في اون سيتواسيون دو ستريس، عرفتي لو ستريس منين تيبداك، عرفتي لا كوليغ منين تطلع لك. دونك تو سي كومون تو فا فير بور لابيزي. كون تو فا لابيزي غادي تسمعيه وتتحاولي تفهميه. دونك تو فا افوار بيان سور لا كيسيون اللي تنقول انا الذهبيه في الموضوع هي علاش انا تعصبت، باش نقدر نعطيه جواب مقنع ونخرج من لا سيتواسيون بان ريزولتا بوزيتيف، بواحد النتيجه اللي هي ايجابيه. بيان سور التواصل وداكشي كله راه كاين، هادشي كله داخل في اطار ما نسميه بالانتيليجنس ايموشنيل، بالذكاء العاطفي. في سيتواسيون ديال الفرح مثلا ملي كنفرح بشي حاجه بزاف، بعض المرات كنبين الناس هذيك الفرحه وباغ لا سويت كيضروني، وتقدر تكون شي حاجه غير صغيره وانا فرحت عليها وهما حسبوها كبيره. تنحط راسي عاوتاني في لا سيتواسيون، كنعرف المشاعر باش كنحس بهم، كنشوف لا رياكسيون ديالي كان ايطابليها او بريالابل. دونك عاوتاني فاش كنتحط في هذيك لا سيتواسيون الدماغ ديالي كيقول لي تيان درنا ديجا هاد ليكزارسيس، عرفنا في هاد لا سيتواسيون بلي ما خصناش نبقاو نديرو اكس، ما خصنا نديرو ايغريك. سي تو سامبلومون سا. انا نقول لكم غير واحد الحاجه، حلوا معايا دماغكم وركزوا معايا. انا جو سوي بريت ا فير ان لايف ريكابيتولاتيف باش نجبد كل فيديو نقول علاش هضرنا وشنو هو العلاقه ديالها، شنو هو السميه ديالها في لا بسيكولوجي، باش تكونوا مرتاحين وتفهموها. راه غير كنبسط الامور وما كنبغيش نستعمل مصطلحات اللي ما غاديش يفهموهم كلشي. حنا اون سي تري بيان كو كاينه واحد لا كاتيجوري ديال الناس اللي كتفرج فينا، راه تنقول لكم من 13 ans 24 ans هي اللي طاغيه. من 13 ans حتى 17 ans جيستيم كو كاينين شي مصطلحات مازال ما سمعوهمش، كاينين دي اكسبيريونس مازال ما عاشوهمش. دونك حنا تنحاولوا ناخذوهم ليجي باش ما نضروش لكم ودنيكم وميم طون ما نضروش حنا الصوره ديالنا عند الناس تو سامبلومون. وكاين شي حوايج اللي نقدر نقولهم انا بطريقه وتفهموه هما بطريقه اخرى. واش تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ فهموا معايا غير هادشي اللي تنعطيكم، راه بشويه بشويه ملي غنجمعوا لو باكيج نجمعوا كلشي غنعطيو السميه ديالو ونخرجوا منه. خدموا الانتيليجنس ايموشنيل ولا لو ديفلوبمون بيرسونيل ولا كاع هذوك السميات اللي كتضلوا كتجبدوا مع راسكم، راه كيبداو من راسكم، راه كيبداو لكم من عندكم نتوما. راه كلشي كومونس ا بارتير دو توا، انت هو لو بوين دو ديبار. ميرسي بوكو ما كوبين ايمان، انت هو لو بوين دو ديبار، انت اللي كيبدا من عندك كلشي. يعني الا انت خدمتي على راسك وخدمتي بيان سور خارجيا وداخليا، ديما تنأكد عليها. اللي تيبقى تيقول لكم الخارجي غير مهم، لا مهم، لانه الخارجي كيبين لنا الشخصيه ديالك كي دايره والعلاقه ديالك كي دايره مع نفسك. الانسان اللي ما تيتهلاش في راسو تيكون ديما مكرفس، راه تيكون عنده المشاكل وتيكون عنده بزاف الحوايج يديروا ليه في راسو. تو با ايتر اوغو وما عندك حتى مشكل في حياتك وما تفيقش وتو تفي بابو ولا تو تفي با بيل، ما كايناش هاد القضيه هادي. دونك تهلا في راسك من على برا ومن على الداخل، عرف لي كومبيتونس ديالك، عرف لي كاباسيتي ديالك، عرف شنو هما لي بوين فور ديالك، خدم عليهم، شوف لي بوين فيبل ديالك حتى هما خدم عليهم وديفلوبيهم او فور يا ميزور باش توصل لا ميور فيرسيون دو توا. اي سوا سور اي سيرتان
وسوا سور اي سيغتين انك تو نسخا با ديسو. علاش؟ لانك كتخرج احسن ما عندك وانت مزيان مع راسك. ما يمكنش الشخص اللي قدامك ما يعطيكش احسن ما عنده وما يكونش مزيان معك. هادشي اللي بغيت نقول لكم. سمحوا لي راه هاد اللايف زاروبي، انا هادشي راني عارفه ولكن راه ما عندي ما ندير لكم. جي يو ان امبريفو. دونك جو في بروندر اول وحده. راني حله انستغرام دابا حاليا، دونك اللي بغى يدير اب يدير اب. غنحيد هاد اللايف ونرجع عاوتاني باش ما يكونش عندي لي لايف طوال. الله يعطي لكم الستر، خليكم معايا، انا غادي نعاود نرجع.